السلام عليكم خوتي العزاز، كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير في احسن الاحوال. خوتي العزاز، اليوم ان شاء الله جيناكم بهذا الفيديو، نتمنى خوتي ينال الاعجاب ديالكم. تبارك الله عليكم، ربي يخليكم لينا ويطول ربي في عمركم، وتحياتي لكم كبيرة كبيره. هنا ان شاء الله خوتي العزاز راه ماما عجنات، هانتوما شو صنع من النبي رسول الله غزاله. خوتي العزاز راه كتلوح طورت خوتي الحريره، كتلوح خوتي الشعرية عليها. على النبي. حنا من المدمنين ديال قلتلكم الشعرية ديال الحريره خوتي في رمضان، ضروري خصها تكون الحريره في رمضان. خوتي العزاز هادي باش كتقرص ان شاء الله. خوتي العزاز هنايا راه عندنا مقارصه الخبيزات، شوف الصبع على النبي قداش غير صغيرين اخوتي العزاز نتوما. هنا راه كتقرص الخبز صراحة. الله خوتي العزاز كنخبزو غير لداخل، ما كاينش خوتي الحطاب برا، غير داخل هاد الساعة كنخبزو. ما خوتي الحرارة مقديش تخرجي هكا لبرا وتخبزي برا. خوتي العزاز حامي برا، يكون حامي برا ماشي بحال الداخل. داخل واخا كتبعدي وجهك عليه، اما الفران ما كتحميه وحتى كتكون ربي يغفر لك الذنوب. اخوتي نتيا كتكوني صايمه وكيجيك العطش وتسخفي وتتحركي الا كنتي صايمه. والله العزاز ها انتم كما كتشوفوا راه ان شاء الله غادي نطيبوا الدجاج. هانتوما ان شاء الله دابا غادي نعطروه خوتي العزاز. وهنايا خوتي راه عندنا قناريه ماما راه داها تسلق اخوتي العزاز. جيت لقيتها خوتي راه دار الحريره وراه دار القناريه جانا من المدرسة. هنا ان شاء الله خوتي عاد ترد الدجاج يطيب. هانتوما شفتوا عندي تبارك الله عليكم، وربي يخليكم لينا ويطول ربي في عمركم خوتي العزاز. والقسم لهاد رمضان الصلاة على النبي رسول الله دايز دغيا دغيا والله سبحان الله، ما حسينا لا به لا حتى شي حاجة. 15 يوم صار راه الصلاة على النبي داز دغيا والله. ان شاء الله خوتي تعبت الربيع. الله تعطرها وتطبخ بالبوطه، وكل واحد خير في دارو خوتي العزاز. وشكرا لكم بزاف على المساعدة ديالكم واللايك ديالكم، وربي يخليكم لينا. وانا ان شاء الله خوتي درت الخرقوم، هنا درت البزار والكعبة خوتي العزاز، وزويته ومليحه شوية زعفران، ورديها ان شاء الله تشحر وهي واجدة معاك دغيا دغيا تسدي عليها. بلاصة هي وجدت دغيا دغيا ان شاء الله خوتي. درت هاد شوية الماء خوتي باش تشحر تغمر خوتي ديك البصيله وداك الدجاج العطريه تدخل فيها. ان شاء الله تبقاو معنا حتى لتالي الفيديو. على النبي رسول الله راه خوتي تشحرات لنا الكوكوط، وحنا ان شاء الله خوتي العزاز قدنا هي اللي تسلقت اللي قلت لكم خوتي العزاز راه تسلقات. هانتوما ان شاء الله خوتي نسدو عليها دغيا دغيا طيب الصلاة على النبي طرية. هاد القناريه غزاله. هانتوما خوتي دايرين معاها الليمون كيجيبها مزيون طريفه اخوتي العزاز. نزيد اسمه مطيب ان شاء الله خوتي نسدو عليها وتبقاو معنا ان شاء الله حتى التالي. غيقولي له راه ادان، يلا غيفطروا. السلام عليكم اختي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى على خير وبخير، تكونوا مع الصحة. ايوا كي دوزتوا رمضان ديالكم، الامور بخير وعلى خير. والحمد لله حنا غادي كنتكركبوا. حنا دابا ال10 ايام الاولى، ياك الوالد؟ 10 ايام الاولى في اللحم، والثانية في الدم، والثالثة اللي في العظم. الثالثة مازال ما وصلنا لهاش، حنا غير الثانية كنتقاتلوا. ان شاء الله حتى هي غتدوز على خير بخير، وتجي الثالثة ونجريو عليها وتدوز على خير بخير. وسعدات لي صامو بكمال وصامو بواحد الشعور ديالو، بالاحساس ديالو كما كان تحس به. راه رمضان كله التوبة والمغفرة والمسامحه، والحمد لله. هذا هو رمضان ديالنا، وهذا هو فطورنا كنشاركو معاكم اللي خطيكم علينا، وشكرا لكم بزاف. وبنادم كيخليها على الله، يخليها على الله ويمشي. واخا حنا غير ملي كنتوحشوكم وكنعيطوا لكم تفطروا معنا وصافي، لازم نشاركوا الفطور معاكم. بسم الله. الحباب حنا نتوما عزاز علينا، خصنا نقدركم على كل حاجة، قبلوا علينا وسمحوا لنا. حنا كنعاوشروا عليكم كل عشية وكل المغرب، كندعيو معاكم. ايوا الحمد لله، الله يصومنا ويصومكم بالكمال ان شاء الله. يا هضره بنات، هضروا مع المشاهد. مشغولين. كنتو لاباس، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بأحسن الأحوال. اليوم جيناكم فيديو جديد، نتمنى يعجبكم وينال الإعجاب ديالكم. الخبز عادي هذا غير الزوينة ديالكم، شكرا بزاف بزاف. الله عليكم. السلام عليكم. إن شاء الله يخليك كي دايرين لاباس، نتمنى تكونوا أنا ندوق لهم بأحسن الأحوال. ندوق لهم الطاجين، ندوق لهم الطاجين كي داير، نقط من واش الأستاذة هنا ولا الأستاذة لهي؟ لا الأستاذة لهي. ولا امك ما قريناش، انت هي اللي أستاذة. لا طباخة الأستاذة لهي. بسم الله. أنا غير جيت. شو حنا فطورنا كي كنفطروا، كان والله الا كنطيبو هكايا ناكلو كاش ديكات في المغرب، اقسم بالله. الحريره الحريره الحريره، اقسم بالله انا هذا رمضان كاملة شربت زلافه واحدة. زلافه واحدة خوتي. والله القسم. انا لا عندنا مع الحريره. كتر خيرني ولا واحدة امي عندها مع الحريره. انا مع الحريره. امي الحريره تكون غالية غير دايزه خصها الحريره. او كلها كلها الحريره. والله الا القسم قلت لمولا الدار درنا شحال كان وقع من زعما مريقه وهذا، حيت انا اصلا موالفين كنشربوا غير العصير قبل هذا رمضان اللي داز، وهذه 5 سنين وهذه 7 سنين وهذه كنشرب غير العصير خفيف وصعب، ما ناكلش الخبز نهائيا. هذا رمضان جا في البرودة بديت كان خصني بحال بدا كيدخل عليا خصني ناكل نغمس، والحمد لله كنا رشكه ديالنا. ملي كيجيك في الصيف خصك غير ما تبرد، غير ما تقلبش على الماء، خصك غير ما عصير وكذا وهذا شوية السلو وهذا صافي. الله يجعل البركة، التميرات والله يجعل البركة. الله يصبرنا ويصبركم. امين امين. بسم الله. سيدنا رمضان. امين. غير كندور. يقدر ربي يحمل لينا. لا نقراو. شنو معانا؟ يلا عطيني شحال النقاط. زعما انت الا عريتي على كتافك عطيني شحال النقاط. عطيني ما تقول لي شحال النقاط. يلا بيني وبين هذاك الشيء، بيني وبين 10 على 10. انا عارف. شوفي لك 10 على 10. شوفي شوفي انا عطيت ماما 10 على 10 حتى ديالها فين. لا عنده شي مهمته الله يخليها له. امين امين امين. لا عنده شي مهمته الله يخليها له. الله يخلينا الامهات ديالنا. شنو هي؟ صعب اللي عنده مو تقعد حداه وتفهمو. اييه. سعدات اللي عنده باه يقعد معاه ويمشي معاه. ايوا يقعد معاه ويمشي معاه. يقعد معاه ويمشي معاه، المهم ما يفرقوش. ايوا هو معاه. راكم عارفين الشرف والانسان كيتلوث. الله يخليكم لينا ويطول ربي في عمركم. يلا اخوتي سمحوا لنا لا خطيكم، شكرا لكم بزاف. مع المشاهدين ديالنا ونتمناوكم تتبعونا وتشاهدوا الفيديو من الاول للتالي، وشكرا لكم اللي خطيكم كيبقى في ميزان حسنكم. شكرا لكم بزاف. ما عندناش مع داك التفاهات وداك السبان وداك التعراق، ما عندنا ما نديرو به. تبارك الله غير قالوا 10 حرين احسن من بلا هذوك. لا خطيكم. شكرا لكم بزاف وتهلاو اخوات. وتبارك الله عليكم اخوتي العزاز، هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى تكونوا خويا ظريف على قلوبكم اخوتي العزاز، وشكرا لكم بزاف بزاف وتبارك الله عليكم خوتي. علاش ما حطيناش الخبز ديال الدار صورت لكم خوتي؟ مازال ما خبزناه، مازال اخوتي العزاز ما مازال retard، مازال retard اخوتي العزاز، داكشي علاش غير كومير. وشكرا لكم بزاف وربي يخليكم لينا ويطول ربي في عمركم، وبسلام عليكم ان شاء الله.